يا الله، صباح الخير شباب، صباح العافية عليكم. لحد الآن ماكو، لحد الآن ماكو. هذا واحد، يا الله يا الله الله، ولا منتبه له، هيك صدفة. هاي شباب يقولون التصوير مو واضح البارحة. شباب، هي مغربية، يعني البارحة الحمام بالبند كلش. وين بالله؟ هسه قاعد بوجهي قبل. البارحة قلق والله، كل ساعة قاعد بالليل، مو ليل صار طوله. هذا شباب، صلى على محمد وآل محمد. هذا ليش هيك مو واضح؟ ما ادري ليش، يعني ما بيها وضوح الكاميرا، ما بيها وضوح والله. عندك هذا واحد، خلينا نشوف شباب بين ما ينزلن نرجع لكم. شباب، خليني اشوفكم هذا المنظر الصباحي. طبعا وانا منتظر الحمام، عندنا هذا الحمام سايب، يعني هو وبناته، عنده فرخات هسه زواج البيض طلعن. تقول شلون هذا الطويرن البري، يعني اللي يعيش وحده باجواء، يعني هنا عندنا صار 6 بيض زواج البيض، يطلع من الصبح تلقاه الفجر يزق لهن قطيه، يزوبل يزوبل وين ما كان ويجيب لهن اكل ويجي. هسه زوج فرخات طبعا هنا ذن بناته. وحاليا شباب بس واحد، مسكيه ماكو، واعتقد ليش هيك ما يبين؟ ايش عجب ما بيه وضوح، يعني فعلا يعني مو ذاك الوضوح. خليني اقرب لكم. هاي شباب المسكية ماكو، بس لا راحت الارملة السوداء مسكية وبعد تك. اعتقد هاي الطيرة لو الفحل، ان البارحة البيتن طيرة وفحل. والله ما والله العظيم فعلا نمت البارحة فت قلق، ب3 قعدت وبال4 قعدت وبال5 قعدت، والله كل نص ساعة اقعد، كل نص ساعة اقعد، مو نومة. هذا ما شاء الله بدأ ينزل. خلينا نشوف ان شاء الله يرجع التك الواقي. اعتقد هذا الفحل، ذيك الطيرة البخ من يمه. هذا ما شاء الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. اخوان، بعض الاخوه يعني معلقين صحيح ما يبين شباب، بس يعني بيهن انا التصوير يعني جاي اقرب. هسه هذا الطير من اقرب عليه الله يوضح، بس من اقرب شلون الشوش هذا ما بيها ذاك الوضوح يصير. باع شباب، باع الطيور البريه هاي الباط ولا هذا الشتاء يلهم اشكال. هذا. يا الله، بس لاحظوا لي شباب، خلينا نشوف ونتابع ان شاء الله يرجع تك الباقي. بس لا لزم والله البارحه ما حد خابرني، كل ساعه والله باع الموبايل، هسه يخابرونا هسه. الحمد لله والشكر ماكو شيء. هذا شباب اذا تلاحظون هذا الطير بس واحد لحد الان، بس واحد، لا المسكيه ولا الطير الثاني. لا هسه طلعت التور ما يقبل ينزل، طير مرعوب ما ادري ايش بيه، يوصل ويرجع يفز، يوصل ويرجع يفز. هسه طلعت له الحمام كله، الزواجل طلعتي، طلعت ذني ابد. هذه يوصل هذا يوصل ويرجع يفز. لا هو نازل فاضنا، خلي نشوف يا هو هالطيره الفحل. شيك وضعنا. لو بيخربط قام يروح هيك ويرجع هيك، ما عقله مفتر. هذا الطير شباب بدا ينزل، ساعة كاملة شلع قلبه، لا هو نازل. فتحت الحمام، فتحت الزواجل، فتحت التور، وهو ضال فوق. هسه حطيتها اكل فوق حتى شوية ينزل، فزن البقية. زين انا اليوم اريد اريح الحمام شوية، خليه يرتاح. استلم هاك، نزل واحد يطير لك. يلا الله كريم، اهم شيء خليه ينزل هذا، خليه نشوفه يا هو هذا. والله تعبان خاوي صاير. بابا هذا يا اخي تنزل، والله شلعت قلبي. شنو المأساة هاي من الصبح؟ هسه انا كاتل البرد والله العظيم. هذه يا اخي انزل دخيل الله. ايه يوصل وطقطق ورجع صعد. انزل يا ساعة السوداء، خماكيت معاناة والله. انزل تلوت تقول بصراوي. يلا هاك هذا شباب، هذا واحد. اللهم صل على محمد وآل محمد. باعوا له هذا الحكي اللي قلت لكم اياه البارحه. باعوا له الطير شلون خاوي، شلون مملوص ملص. باعوا باع الصاير ايش تقر عليه، هو عايز ضيم وخر. باع شباب هذا الطير، باع الصاير بيه وربك ستر، حتى الرقم اللي برجله ممسوح، هم لو كاضينه هم ما حد يخابرني. باع الصاير بيه. الله يساعدك، قواك الله. عندي فوق طيرات، خلي نشوف. باعوا الشباب الصاير بيه وتبهذل وطاقه البرد هذا الليل كله. يلا الله كريم، نعالجه، نعرف شلون نعالجه. ابقوا ويانا شباب، نوافيكم بالمستجدات. اي بعد واحد يرجع منهن اذا كان المسكيه او التاره البقت. الله كريم. رجعنا معكم شباب. هاي الطيره وصلت الحمد لله والشكر. باعوا لها شباب، باعوا شلون معوشه. وهذا الفحل، هذا الفحل شباب اللي بيت. وهاي الطيره باع شلون معوشه شباب. هذا الحكي اللي قلت لكم عليه. مع الاسف اكو ناس، مع كل الاسف، يعني تعتقد انه الحمام ما يطير نهار او يطير ورا الظهر او هاكم شباب. هاك هذا الحمام فتحته بين الساعة سبعة الا ثلث الصبح. هاي باع شباب سبعة الا ثلث الصبح. هسه يبين او لا؟ قسما بالله يعني شقل لك بدون اكل. هذا الحمام جاي ينفتح بدون اكل. يعني اني افتحه واروح، وهاي من الصبح لهسه، من الصبح لهسه. وهذا الحمام انطيه اذا الله راد سهل، انطيه للعصر، انطيه للعصر. فتحته الصبح المن الذن المبيتات لان ما قبل ينزل. ها شباب المعلومات، هاي الطيره وينها؟ هذا مكانها هي، هذا مكانها دائما توقف فيه. هاي الطيره هسه قبل شويه نزلت، يعني ماكو من الصبح، ماكو، ما شايفه. الله يعلم وين كانت واقعه او وين مشموره، مشموره بمكان بعيد. او هذا الفحل لا والله اجى تقريبا، اجى بال7، نزل ب8:30، اجى بال7 ب8. المسكيه لحد الان ماكو شباب. شباب للمعلومات شلون تعرفه طير مبيت؟ باع شباب، يصيحون له حارق ضرق. هاك هذا وين واقع؟ هذا اللي يحرق ضرق دائما يوقع على الشجر، هذا يوقع على الشجر. هاك ليش هذا شباب؟ هذا مو هو طاير تكرم، فيضرق، يصيحون له حارق ضرق، احنا نصيح له مصطلحنا. الحمد لله والشكر من وصلنا. الطيره محسوفه عسف، مو هسه وصلت منتهيه منتهيه. الفحل نفس الشيء، هذا يراد له فد مقويات وبفضل الله والحمد لله والشكر من وصلنا. المسكيه لحد الان ماكو، المسكيه لحد الان ماكو. ان شاء الله اذا بيها نصيب ترجع، طيره عزيزه وقديمه عندنا، ان شاء الله، ان شاء الله ترجع. خلي اعطيهن اكل لان خطيه. وتحياتي لكم شباب. اذا رجعت المسكيه هم اعطيكم خبر، اذا رجعت المسكيه راح اعطيكم خبر. باع الطير هذا صاير بيه، وباعوا لي الطيره الحمد لله والشكر. تحياتنا لكم شباب، ربي يحفظكم. واكو ناس يعني تعتقد انه شوف ما عنده حمام زين، يعتقد انه كل الحمام عم. هذا شهر 12 النهار مالته قصير بالقران، الطير يطق من 7 الصبح ليطلع بيقول نهاية النهار وما ينزله. البارحة الولد ما شافوا الحمام اصلا، اكو بلهم كاتبين ما مبين بالهذا، والله صحيح ما مبين بالقران بالبند يما ينزل. وانا يشهد الله هاي الفترة لا مقويات لا مكملات، كل شيء ما جاي يطيب. كل شيء ما جاي انطى، مجرد اكل ومي، مجرد سكنجبيل انطيتهن. عندي هاي العوادين وبالمي ودبس، يشهد الله، في سبيل ارفع حرارة جسم الطير لان الجو بارد، بس هاي سويتها. مثل ما يقول الاكل جاي اشلع قلبهم بالاكل في سبيل هاي الفرخات عندي. ذني عندي كبار، هذا كبير ما مخرجه، ليش؟ ما عندي مجال شباب. فعلى هذا الاساس تقبلوا تحياتنا وربي يحفظكم، في امان الله.